عقشني ويلي وأتم سب وحو dia Marta wait what yes clearly chop كبركم بانديرا حدري تግራይ تمعدم بانديرا حدري تግራይ أبرح نيرا أبرح كتسكال نقبرو صعر ربربن تمثاليتي أنت كاميرا مان إذا خوصنا واي ግዛት መሪሕነት ግዛት መሬት ትግራይ ናቦቱ ይመለስ ተመዛበልክና ናቦቱ ይመለስ እዮም ዝብል ዘሎ ረጣቅ ዒት رجعنا شو يا رب أنا طلعت بنت عزة عقشني ويلي وأتم سب وحو dia Marta wait what yes clearly yes نتفاهم أجيب زلوا خلطة كمان كمان زلوا خراب الدوام جاينا فوقهم نمسك الفامن أجيب النجوراون مرحتنا بسلا زلوا أجيب النجوراون بتشين أمسكنا من جاب النجوراون بسنجي لذي رجيم سعره يفهمنا إذا مثلا تفهم سعره إذا همون أمسك زلوا بمرم مالتي أمسك زلوا رجيم تبارتر ناي نبض حمشة شركة ويدمو مرتاح بدب سبحان الله هذنا زيادهم رجيم سعر بارتر لهم أو زي جزاء تبانو للمستاف عيننا استافنا عن حقوقي ناي سراوتنا يا أو تخوني من درجة استاف كده تمو يالو حاجة تجارة يقول وما يسرح عزيون ما ينسب هذا تحكموا وترنن بودين ناون حاجة متتات سلام تقول من المستلو استافنا تبايا الحالة عاد يوم مسؤول سنقول يوم لا نمسوها في تسجيل أمين أنا طلعت بنت عزة عقشني ويلي وأتم سب وحو yes dia Marta wait what yes clearly
ጨብ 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 ክብረትኩም ባንዴራ ሕድሪ ትግራይ ባንዴራ ሕድሪ ትግራይ ጥማዕ ደም ባንዴራ ሕድሪ ትግራይ ኣብ በሪኽ ኔራ ኣብ በሪኽ ክትስቀል እንገብሮ ፃዕርን ርብርብን ተምሳሌት እዩ أنت كاميرا مان إذا هوصلنا له واي ግዛት መሪሕነት ግዛት መሬት ትግራይ ናብ ቦታኡ ይመለስ ተመዛበልትና ናብ ቦታኡ ይመለስ እዮም ዝብል ዘሎ ኧረ ጣቕዒ زي